السلام عليكم أعزائي المشاهدين. صافرة الإنذار تدوي في تل أبيب. إن لم تكن مشتركا في القناة فاشترك ولا تنسى تفعيل الجرس ليصلك جديدنا. أعلن الجيش الإسرائيلي صباح اليوم الاثنين أن صافرة الإنذار ستدوي في مدينة تل أبيب في إطار مناورة عربات النار العسكرية. وقال الجيش في بيان نشره على حسابه بموقع تويتر ضمن تمرين هيئة الأركان العامة عربات النار ومن أجل التدرب على الفضاء المدني والعسكري في حالات الطوارئ، سيتم إجراء عدد من التدريبات لسيناريوهات مختلفة منها إطلاق صواريخ وتسرب مواد خطرة. وأضاف أن وسط مدينة تل أبيب سيشهد في الساعة 10:05 صباحا بالتوقيت المحلي إطلاق صافرة الإنذار للتدريب على سيناريو إطلاق صواريخ، فيما ستنطلق الصافرات جنوبي المدينة في الساعة 10:15. وقال الجيش إن صافرة الإنذار ستدوي أيضا الساعة 10:25 في منطقة شرق تل أبيب، والساعة 10:35 سيتم إطلاق الصافرات في إطار التدرب على إطلاق صواريخ وقذائف في تل أبيب في منطقة نار اليركون. وبعد غد الأربعاء ستدوي صافرة الإنذار الساعة 9:05 لمحاكاة سيناريو إطلاق صواريخ وقذائف صاروخية على مصاف النفط في حيفا، وبعد ذلك بساعة واحدة في منطقة طير الكرمل للتدريب على تسرب مواد خطيرة. وكان الجيش الإسرائيلي قد أعلن الاثنين الماضي عن إطلاق مناورة عسكرية شاملة تحت اسم عربات النار تضم جميع وحدات الجيش وبمشاركة الجنود النظاميين والاحتياط.